السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا بصحة جيدة وباحسن الاحوال. في هذا الفيديو هذا غادي تشوفوا معايا موديل ديال الرنده الهرم مزوق بطريقة جديدة. انا هنا غادي نخدموا بجوج ديال الالوان، واللون الثالث هو اللون ديال الثوب. على بركة الله خدمت هنا الحبيك، غادي نبدا نخدم الهرم اللي غادي نزوقو بواحد الطريقة جديدة. على بركة الله. هنا شديت في الغرزه الاولى ديال الحبيك، نعاود نشد في الثانية. غادي ندور الخيط غندور الخيط لتحت، وغادي نرجع ندخل الابره ما بين هاد جوج غرزات وندخلها في هاد الدائرة هذه. نطلع الخيط الفوق ونعاود ندخل البرة في نفس الغرزه اللي دخلت فيها الاولى ونقلبها على هاد الغرزه هذه باش تعطيني اول غرزه اللي شديت اللي غادي نخدم بها الهرم. غادي نشد الغرزه الثانية، غنهبط الخيط لتحت، غندخل الخيط ما بين هاد جوج دوائر هاد جوج غرز، وغادي ندخل في هاد الدائرة الغرزه الثانية. قبل ما نهبط غادي نشد هاد الغرزه هادي. دابا ولاو عندي واحد جوج، يعني جوج غرزات غادي نخدم بهم انا الهرم. غادي نهبط واحد، غادي نشد هنايا ما بين هاد الجوج هادو، باقا الغرزه هنايا غادي نشد فيها الغرزه الثانية. دابا ولاو عندي جوج غرزات. غادي نعاود نطلع، ما غاديش نشد في الحبيك، غادي نطلع واحد جوج، غادي نهبط واحد جوج. يعني دابا بديت كنخدم هاد الهرم هذا، بديت كنخدم فيه كنطلعو بجوج غرزات. هنايا فاش غتجيو تحسبوا من هنايا واحد جوج، يعني هنايا خدمت جوج غرزات، غادي نقز هنا واحد جوج، يعني هنا جوج غرزات وغنقز جوج ديال الحبكات. نخلي هاد الهرم واقف، ما نعوجوش، نخليه واقف بحال هكا. غادي نرجع نعمر هاد الجوج هادو، واحد جوج، وغادي نمشي نكمل الخدمة في هاد الراس ديال الهرم الثاني اللي من الجهة الاخرى، واحد جوج، يعني غيوليو عندي في السطر 4 ديال الغرزات، واحد جوج ثلاثة 4. غادي نهبط واحد جوج ثلاثة، غادي نشد ما بين هادي وهادي 4. غادي نشد دابا في الحبيك، غادي نشد ما بين هاد الجوج وغادي نطلع جوج. هنا شديت الاولى الثانية الثالثة الرابعة الخامسة، يعني السطر الاول كيكونوا عندي فيه 4 ديال الغرزات، والسطر الثاني كيكونوا فيه عندي 5 ديال الغرزات. غادي نهبط الثاني ب5 ديال الغرزات، واحد جوج ثلاثة 4 5. انا كملت الهرم الاول، دابا غادي نبدا الهرم الثاني. بنفس الطريقة اللي خدمت بها الهرم الاول، غادي نخدم بها حتى الهرم الكماله، يعني الخدمة كاملة غادي نخدمها بنفس الحساب. واحد جوج، انا غادي نحسب ثاني واحد جوج. تقدروا الا بغيتو تكبروا يعني تزيدوا، انا درت جوج، نتوما تقدروا تخدموه بثلاثة، ثلاثة ديال الغرزات. انا خدمته هنايا مثلا بجوج، نتوما تقدروا تخدموا بثلاثة. نطلع دابا نخدم السطر الثاني. السطر الثاني كنخدمو فيه 5 ديال الغرزات، وكنهبطوا ب5، يعني كنطلعوا ب5 وكنهبطوا ب5، والاول كنطلعوا ب4 وكنهبطوا ب4. كنشد الغرزه الاولى كنجمع بها هذا الهرم هذا، وكنشد الغرزه الثانية باش نبدا الهرم الثاني. سالا ليا الخيط، غادي ندير خيط جديد. هاد الخيط هذا غادي نجمعو مع هاد الغرزه هادي وغادي نقطعو. هاد غادي نزيد بعدا غرزه نجمع بها هذاك الخيط اللي قطعت. صافي راه تدفن مع الخدمة، يعني شديتو بالغرزه الثانية اللي طلعتي بها الخيط الفوق، شديتو صافي قطعتو، ما غاديش يتحل. هنا دائما باش تاكدوا ان الحساب هو هذا، كتحسبوا هذه الغرزه الاولى وهذه الغرزه الثانية، وغتحسبوا ثاني جوج ديال الحبيكات من هنايا. من بعد ما ساليت الخدمة ديال الهرم، دابا غادي نجيب اللون الثاني، غادي ندخلو هنايا في هاد الغرزه هادي. وغادي نبدا نخدم الحبيك على هاد الراس ديال هاد الهرم اللي من هاد الجهة هادي. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. غادي نخدم 5 ديال الحبيكات على هاد الراس هذا، وغادي نجي للراس ديال هاد المثلث ولا هاد الهرم وغادي نشد فيه غرزة. غادي نرجع بغرزة ديال الراندا وغادي نشد هنا في الراس، واحد، جوج. واحد، جوج. واحد، جوج. كندير السنينه، كنلوي على البرة جوج مرات. غادي نرجع لهاد الغرزه هذه اللي شديت فيها اول مرة، وغادي نثبت هاد الدريسات بهاد الغرزه ديال الراندا. غادي ندي الخيط هذا، غادي نديه من التحت، باش نخدم الدريس الثاني، باش بلا ما نضيع الخيط غادي نخدم بنفس الخيط. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. كنجي للراس ديال المثلث وكنشد فيه، كنعاود نرجع لهاد الغرزه هادي كنشد فيها، وكنرجع نشد الغرزه الاولى ديال السنينه. هنا انا كندير غير جوج مرات على البرا، تقدروا نتوما ديروا 3. واحد، جوج. كنرجع لنفس الغرزه اللي شديت فيها اول مرة، وكنجمع بغرزه ديال الراندا ثاني، كندير هاد الطريس الاخر اللي غادي نعاود الخيط. هانتوما كندوزو ما بين الثوب التحتاني والثوب الفوقاني. غادي نوريكم كيفاش غادي نخدم ثاني اللون الثاني بنفس الطريقه. هاد الخيط اللي غادي تخدموا به هاد الطريس الفوقاني حاولوا ما تبرموش بزاف باش تجي هذيك الخدمه هكا تعطي ديك اللمعه. الحرير ماشي بزاف. هذا هو الدرس اولا الشكل النهائي ديال هذا الدرس هذا من بعد ما كملته. اش كيجي صراحه زوين. اكثريه اللي اختارينا الالوان اللي كتناسب هذا الموديل هذا. بحال هنايا انا اختاريت هذا الزيتي وهذا ال rose هذا، جاو مع ال blanc cassé ولا البيض مغلوق. كنتمنى هذا الفيديو يكون نال اعجابكم. ما تنساوش الضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم دائما الجديد، وما تنساوش ايضا الضغط على زر الاعجاب باش تشجعونا ان شاء الله في نشر المزيد.